أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن، يا الله يا رحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العالم القابض الباسط الخافض الرافع باسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير، الحكام العدل اللطيف الخبير، الحليم العظيم الغفور الشكور، العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الوسيع الحكيم، الودود المجيد البعيث الشهيد الحق الوكيل، القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت، الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القدير المقتدر المقدم المؤخر، الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم، العفو الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط الجميع الغني المغني المنيع الضر النفيع، النور الهدي البديع الباقي الوارث الراشد الصبور.